الدنيا غالية برشا برشا. باش واحد يخدم، انا بدي نخدم في ثلاثة واربعة خدم باش نجم نهز قوتي، معناتها غالية برشا. شنو باش تعمل لك انت 20,000؟ ما تهزش باكو حليب وما تهزش دبوزه، والماء مقطوع، دبوزة الماء ب 1500 وب 2000 وما تماش، ماهيش موجوده، فهمت شنو؟ ياسر غالية غالية البلاد على الاخر. الناس جاعت، الناس راهي جواعه، الناس راهي تدور هكاكا برك. التوانسة راه ما همش توانسة متكفين توا، حتى واحد ما متكفي، ثلاثة وأربعة خدموا حتى اللي يوصلوا. شنو كيلو اللحم ب60,000 و70,000، شنو باش يعمل لك؟ وضو ومي وكري. ظروف صعيبة. ظروف صعيبة برشا في تونس ولات، ما كانتش هكا الظروف. كيف بيك ساعة. بيك عايشك. المواطن التونسي يضطر باش يخدم خدمة واثنين باش يكفي اموره، خاصة يكون عنده عائلة، صحيح ولا؟ عنده عائلة ولا ما عندوش عائلة. كيفاش قبل؟ لا لا، كانت رخيصة باهية قبل، كانت في عهد بن علي كانت الدنيا رخيصة، ماهيش غالية كانت. كانوا الطرابلسية يسرقوا كل شيء، ما يمسولكش القفة نتاعك، قوتك ما يمسهاش. تو مسونا قوتنا، جواعة برشا تو. كي جواعة اللحم قداش تبقى باش تشريه؟ وين عهد كبير وشكون عايد؟ هو سني 2026 اغلبية العباد ما عايدتش. شكون عايد؟ وريني شكون اللي عايد باش يشري علوش ب3 ملايين؟ تعاش يشري علوش ب3 ملايين ويبدا كاري. انت كاريه؟ شكون كاريه؟ كيفاش تعمل باش تقسم الشهرية نتاعك؟ الحقيقة. ما ثم شيء، هذا كل يوم ويومه، هانك شنو طيب شنو تاكل وكهو، اك صابر ربي سبحانه. عيشة برشا غالية خويا، برجولية والله. الخضرة والغلة. كل شيء، ما ثم حد شيء رخيص. هيا وريني، هزني لل marché تراه ونصوروه. شنو العنب ب10,000 البارح؟ كيف العنب ب10,000؟ العنب ب10,000. 10,000 كيلو. نعم. 10,000. 10,000 الكيلو، ويبيعوا كيما يحبوا، الهباط كيما يحبوا. برج دلاع ب5000، برج دلاع ب5000 راه خليتهولو ومشيت. واللي عنده ثلاثة وأربعة صغار شنو يعمل؟ مش نتكلم على روحي برك أنا. بصفة عامة. بصفة عامة على التوانسة الكل، التوانسة الكل جاعت راه. ايوه، هذاك على قبل كانوا مثلا التوانسة اللي عنده يعطي اللي ما عندوش، توا ما عادش. ما عادش حتى واحد، شكون مش يعطيك؟ هو بيدو الدنيا غلات عليه، هو بيدو المعيشة غلات عليه، حتى كان يكون عنده لاباس عليه ما عادش ينجم هو زاده. لا تد برشا وما ثماش خدم وما ثم حتى شيء. هذاك علاش الواحد يخدم برشا دقائق، يخدم زوز وثلاثة مش خالط. مش خالط، يخدم في زوز وثلاثة. الناس كل مش التوانسة كلها كيكة. والشهر توا تضرب، شكون الشهر مازال عايش؟ ما عادش الشهر مسكين، ما عادش عايش الشهر. شنو باش يعمل؟ تجيه المكتب، تجيه صغار تقرا، تجيه les études، لا ما عادش عايش. تونس ربي معاها وكهو. الامور صعبت شوية. صعبت برشا. رغم مش مجهودات صعبت الدولة. شوي، لا لا، صعبت برشا، مش شوي، لا صعبت برشا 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 على الاخر. صعبت تونس عايشة على الاخر. خاصة اللي كاري خاصة تكون اللي الأمور كاري. أصعب. اصعب اصعب، خاصة اللي كاري اصعب، واللي عنده دار ملك باش ياكل الحيط سامحني اهون شوية، اما مش باش يقرب الشرطية كي يصرف 100,000 عائلة ما غير حد شيء كل يوم، شنو يكون مدخوله السيد هذايا؟ 100,000 راه ما فيها شيء، راه هزوها لل marché وتو نوروا شنو نشرو بها. معناها يجب 3 ملايين في الشهر. 3 ملايين وحتى ترى. باش ينجم يعيش. قبل كانت مثلا المرأة تنجم تعول باش تعاون راجلها، توا يقول لي صعبت أكثر. تعول. أي قبل تعاون باش تعاون راجلها الحاجات الدياري إلى غير ذلك، توا ما عادش تنجم تعمل. توا شكون مازالت المرأة باش تعمل الدياري؟ ترى لا ما عادش المرأة كلها. قبل كانوا تحكي على الدياري، تو شكون لا تو ما عادش يعملوا الدياري. أنا بدي هاني في العمر هذا 50 سنة وما نعرفش نعملوا دياري تحكي عليه أنت. تنجمش. ما نجمش، ما أمك كانت توش. تعمل قبل. كنت نعمل قبل. أمك. إيه كانوا الكبارات يعملوه، مش أنا نعملوا الدياري تو ما نعرفش نعملوا. فهمت. شنو ترى المستقبل؟ شنو واحد لازم يعمل حسب رايك انت؟ والله انا ما ان شاء الله نقول ربي قدر الخير تونس ولبلادنا، اما مانيش نرى فيها تتصلح، مش قاعد ثم نعرفش، مش ثماش الامل. ثم حتى شيء، مش قاعدة تتحسن. بمعنى؟ انا ما نعرفش اخويا، ما نعرفش شنو اللي شادينها هكا ومش قاعدين يصلحوا فيها، ما فهمتش شنو. ما فهمتش شنو هي، مكني بالشعب التونسي ولا شنو. فما مجهودات ولكن مش واصله المجهودات هذيك، فما عباد قاعدة تخدم ولكن ما فماش نتيجه، تقصد انت؟ لا، ما ثماش. وين تو 5 سنين من انت 5 سنين من الانتخابات ماهيش قاعده. انت قداش عندك في العائلة؟ ما شاء الله، قداش في العائلة نتاعك؟ انا عندي وليد. ما شاء الله. تربيه الصغار تو في ظل الغلاء هذه صعيبة؟ اه، صعيبة برشا. كيفاش؟ اه، صعيبة برشا. بمعنى؟ بمعنى باش تقري وباش توكل وباش تشرب وباش تهز القفه وباش ما باش نعرفش، صعيبة برشا تو، صعيبة برشا، صعيبة برشا. الصغار تو صعيبة برشا، الناس باش تنجم توفر لصغارها. صعيبه. والوليد ولا يتكلف، التربية نتاعو تتكلف برشا؟ تربيته؟ اي، تتكلف ولا فلوس؟ لا، تتكلف، تربيته تتكلف، تتكلف. انت وليد ولا بنيه تتكلف تربيته، انت باش تربيه تربيه باهيه كما تحب انت لازم يكون الدور نتاعك صعيب برشا معاه، لازم تكون قوي، تكونش شو معنى قوي؟ قوي، لازمك تكون مراة ولا ورا وراس. مراة ولا راجل، ما نعرفش. انا ربيت ولدي وحدي. ونجحت؟ الحمد لله يا ربي، الحمد لله. شكرا لك.